بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني قوي. النهارده بقى معانا كيكه التايجر، سهله بسيطه جدا وهشه. شايفين عامله ازاي؟ خفيفه قوي. هتجربوها وهتعجبكم. معانا بقى المكونات: 3 كوب دقيق، كوبايه لبن، نص كوبايه زيت، كوبايه ونص سكر، و3 بيضات، وفانيليا طبعا، ومعلقه خل، وباكو كيك شيف. حطوا ال3 بيضات، ومعانا 3 معالق كاكاو خام وبتكون منخولة. هنحط بقى البيض وهنحط عليه الفانيليا ومعلقة الخل دي عشان خاطر الزفارة، وفي نفس الوقت معاكي تبقى محسن للكيك. هنضرب كل المكونات اللي احنا حطيناها دي، وممكن برضو نفس الخطوات في الخلاط، يعني انا ساعات بستخدم المضرب وساعات بستخدم الخلاط. نضرب بقى كويس خالص لحد ما يعمل لنا فوم كده، وهنبدأ نحط بقى كوباية ونص سكر. هنضرب كويس لحد ما احس ان الخليط بقى كريمي كده معايا. هنزل بقى بنص كوباية زيت، وكوباية لبن، وهضرب كده حوالي دقيقتين بس بسرعة كده. هكون طبعا مبطنة صينية بزيت ودقيق كده. هنزل بقى على الدقيق بذرة ملح، وهنزل بقى بكيس كيك شيف، وهقلب. وهنزل بقى بالخليط اللي انا ضرباه، خليط السائل. هلف كده بالراحة. شايفين قوام الكيكة؟ مش خفيفة قوي ولا تقيلة، وسط. هنزل بقى بنصها ببولة تانية، ومعانا بقى معلقتين الكاكاو المنخولين دول. هحط حوالي 3 معالق لبن كمان، عشان طبعا الخليط هيتقل معايا، الكاكاو هتقله. وهلم كده بالراحة من تحت لفوق، وادخل الكاكاو في الخليط بالراحة من تحت لفوق كده. هجيب بقى الصينية اللي انا محضراها معاكم، احط ابيض الاول، شوكولاتة، وهكذا بقى. وفي كذا طريقة برضو ممكن تحطي بيها. لو عندك معلقة ممكن تحطي معلقة من هنا ومعلقة من هنا، بس دي هتريحك اسهل يعني. هنظبط كده الصينية بتاعتنا بالراحة. هننزل بقى كل الخليط اللي معانا. هنكون مولعين الفرن على درجة حرارة عالية ساعة ما اول ما نبدأ نشتغل في الكيكة، وساعة ما يدخل الفرن هيدخل على درجة حرارة 180. كده خلصت اهي. هجيب خلة اللي هي بتاعت الشيش دي، وهبدأ بقى اشكل بيها كده، بصوا من الجناب كده. بصوا عملت شكل جميل خالص اهي، ادينا شكل التايجر كده. هندخلها بقى في الفرن على درجة حرارة 180. هتقعد حوالي ساعة الا تلت، وهتطلع هتبقى بالمنظر ده، ما شاء الله عليها.
اهي بختبرها، او بسكينة او باي حاجة عندك هتختبريها من النص كده. قطعناها. من اسهل الكيكات اللي هتجربيها، كيكة حلوة جدا وهشة وخفيفة. جربوها وان شاء الله هتعجبكم، وقولوا لي رايكم في التعليقات. يا ريت ما تنسوش اللايك، وتعملوا اشتراك للقناة، وتفعلوا الجرس. بحبكم، اشوفكم في فيديو جديد. مع